السلام عليكم في فيديو جديد من دروس جيولوجيا. في هذا الفيديو هذه نشوفوا واحد المقتطف من بكالوريا شعبة علوم الحياة والأرض، ونشوفوا التمرين الأول ديال هذا الامتحان اللي نصه هو التالي. إذا تتواجد سلسلة جبال عمان في الجنوب الشرقي للجزيرة العربية، حيث يصل علوها زهاء 3000 متر على مستوى الجبل الأخضر. نتجت هذه السلسلة الجبلية عن تقارب صفيحتين الإفريقية والأوراسيوية. للتعرف على الظروف لتشكل هذه السلسلة الجبلية، نقترح دراسة المعطيات التالية. واحد الوثيقة كتمثل مقطع جيولوجي مبسط لسلسلة جبال عمان عفوا. إذا عندكم هنا الوثيقة واحد، ونطلب منكم تجاوبوا على السؤال الأول. تتميز السلسلة هذه بوجود فوالق وطيات دالة عن قوى انضغاطية. إذا انطلاقا من المعطيات البنيوية والصخرية لهذا المقطع، استخرج مؤشرين آخرين دالين على أن المنطقة خضعت لقوى انضغاطية، ومؤشرين دالين على اختفاء مجال محيطي. هذا السؤال على النقطة كنطلب منكم تركوا على قف قبل ما نشوفوا الجواب جميع. إذا في ورقة الامتحان أول حاجة خصكم تردوا لها البال هي قراءة السؤال جيدا، ولذلك سوف نؤطر على الكلمات الأساسية، يعني مؤشرين آخرين دالين على أن المنطقة خضعت لقوى انضغاطية، وكذلك الجزء الثاني ديال السؤال مؤشرين دالين على اختفاء مجال محيطي. الآن يمكن الجواب على السؤال. إذا باش نجاوبوا على السؤال كنمشيو للوثيقة وكنلاحظوا أن عندنا سديمة سمائل. شنو هي السديمة؟ هي كتل صخرية زاحفة، يعني هاجرت مسافات طويلة بفعل قوى انضغاطية. كنلاحظوا كذلك منشور التضخم اللي هو عبارة عن رواسب بحرية تم كشطها بفعل قوى انضغاطية كذلك. إذا بالنسبة للمؤشرين الدالين على اختفاء المجال المحيطي، كنرجع للوثيقة ديالي وكنشوف أن عندي أوفيوليت اللي هو كنلونو باللون الأصفر. شنو هو الأوفيوليت؟ الأوفيوليت هو صخور تتكون القشرة المحيطية، إلا كان فوق السلسلة الجبلية يعني أن كاين اختفاء ديال المجال المحيطي. أما العامل الثاني هو الرواسب البحرية لسديمة الحواسنة. شنو هي الرواسب البحرية؟ هي رواسب تتكون في قاع المحيط، والتواجد ديالها في السلسلة الجبلية يدل بالفعل على اختفاء المجال المحيطي. إذن الآن نكتبوا الأجوبة ديالنا. بالنسبة للمؤشرين الدالين على وجود قوى انضغاطية، كيف ما شفنا في الوثيقة ديالنا، عندنا المؤشر الأول هو وجود السديمة. وما هي السديمة؟ هي كتل صخرية زاحفة. المؤشر الثاني وجود منشور التضخم، وهو يعبر عن رفع كتل صخرية. السؤال الثاني، الجزء الثاني عفوا، المؤشرين الدالين على اختفاء المجال المحيطي. كيف ما قلنا هو ظهور الأوفيوليت، وجود الأوفيوليت. الأوفيوليت على سطح السلسلة الجبلية. بالنسبة للمؤشر الثاني وجود رواسب بحرية مستصلحة. الآن نمر إلى السؤال الثاني. تقدم الوثيقة جوج الشكل ألف اللي كيبان لكم هنايا مثالا لظروف الضغط ودرجة الحرارة الممكنة لتشكل الصخور المتحولة الممثلة في المقطع، ويبين الشكل باء من نفس الوثيقة كيف ما كتشوفوا. مختلف أنواع التحول حسب مجالات تأثير هذين العاملين معا. كنطلب منكم تركوا على قف، تشوفوا الوثيقة ديالكم وجاوبوا على السؤال الثاني. إذا بواسطة المعطيات حدد عمق بداية تشكل صخرة الشيست الأزرق وعمق بداية تشكل صخرة الإكلوجيت، مع استنتاج نوع التحول الذي خضعت له هذه الصخور. سؤال نقطة واحدة. إذا هذا السؤال راه ماشي سؤال صعيب، تستعينوا بالوثيقة ديالكم، وحنا دابا ندرسوا هذه الوثيقة هذه. إذا خصنا ندرسوا العاملين اللي عندنا هنايا اللي هما عاملي الضغط ودرجة الحرارة لتحديد عمق بداية تشكل صخرة الشيست الأزرق، وكذلك تشكل صخرة الإكلوجيت مع استنتاج نوع التحول. خصنا نفهموا السؤال ديالنا أولا، من بعد كنرجعوا للوثيقة. بالنسبة للشيست الأزرق كنلاحظوا أن عوامل الضغط كتكون محصورة ما بين 11 و 13 كيلو بار كيف ما كيتبين لكم هنايا في المستطيل. بالنسبة لدرجة الحرارة ما بين 320 و 520 درجة سلسيوس. كتلاحظوا معايا مزيان الوثيقة ديالكم. إذا التقاطع ديال هاد جوج ديال المناطق تعطيوني منطقة اللي لوناها باللون الأصفر اللي كيتكون فيها الشيست الأزرق. الآن نمر إلى الإكلوجيت. بالنسبة للإكلوجيت عوامل الضغط محصور ما بين 14 و 23 كيلو بار. لاحظوا معايا الوثيقة ديالكم. بالنسبة للحرارة
دونك تيكون عندي ما بين 480 و 550 درجة. إذا غنرسم باللون الأخضر المنطقة اللي كتكون فيها الإكلوجيت. عندنا لونان، اللون البرتقالي بالنسبة للشيس الأزرق واللون الأخضر للإكلوجيت. إذا العمق لتشكل الشيس الأزرق هو ما بين 40 و 45 كيلومتر كيف ما كيبان. بالنسبة للإكلوجيت فكيبان لنا أن العمق ما بين 50 و 55 كيلومتر. والآن يمكن استنتاج نوع التحول اللي هو طبيعة الحال النوع واحد، يعني تحول دينامي كيف ما كتبين لنا على الشكل. تحول دينامي. الآن نمر إلى السؤال الثالث والأخير. إذا بين كيف تؤكد معطيات الوثيقتين 1 و2 أن سلسلة جبال عمان ناتجة عن حجز تمر متبوع بطفو. هذا السؤال عليه نقطة واحدة. إذا يدل نوع التحول الذي تعرفه المنطقة اللي هو تحول دينامي كيف ما شفنا في السؤال الثاني، وكذلك أنواع الصخور المتحولة اللي هي الشيس الأزرق والإكلوجيت. التحول يدل على أن هذه الصخور ناتجة عن تحول صخور الغلاف الصخري المحيطي. فوقاش؟ عند انغرازها خلال ظاهرة التمر. بينما يدل صعود الأوفيوليت دونك على السطح على ظاهرة ديال الطفو، وبالتالي نستنتج أن هذه السلسلة الجبلية ناتجة عن تمر ثم توقيفه، يعني حجز ليعوض بظاهرة طفو نتيجة استمرار القوى الانضغاطية. كنتمنى أن هذا الفيديو نال الإعجاب تاعكم. في أمل اللقاء بكم في درس جديد من دروس المدرسة. شكرا.